عليكم. اش غادي نقول؟ مقابله كنظن وفات بالوعود ديالها، مقابله ديال القمه. كنظن يمكن هذه احسن مقابله جرينا لحد الان، كنا نستحقوا فيها الانتصار لانه تعذبنا كثير. تسجل علينا الهدف الاول ضد مجريات المقابله، جاونا جوج فرص سانحه للتسجيل ما سجلناهمش، الفريق الخصم جاتو فرصة سجلها. تعذبنا كثير باش نرجعوا في المقابلة، و امنا بانه بامكاننا اننا ماشي نخطفوا الثلاث نقاط، ولكن نستحقوا هذيك الثلاث نقاط رغم المجريات ديال المقابلة اللي كانت شوية serrée في اغلبية الفترات ديالها. ولكن اليوم تنشكر اول حاجة كنشكر الجمهور اللي حج بكثافة، كنشكر اللعابه على القتالية ديالهم، وكنظن كنا كنستحقوا 3 points بالنظر لمجريات المقابلة وكيفاش جرى l'arbitre اللي ما بغيتش نهضر عليه، ولكن كنظن واقيلا ظلمنا. Oui.